انا بيني وبين زلم صوبين، شلون عرفتي الرباب؟ تقول اسم الله الحسين، وصلت لذان اسم الله الحسين. نعم رجع الحسين، ايش قال الزينب؟ الحسين ما رجع للرباب. ما يعدكم ما يعدكم حرق وخيام ترهي، حريق وخيام يرحش، ما يعدكم الدهر قطعا سبايا، الدهر الدهر قطعا سبايا، ما يعدكم ما يعدكم بروح امك يا زينب، اقلها عليك امك يا زينب بثواب حسين زينب، ما يعدكم ما يعدكم المن مولاي، اقلها لها الزينب وعبد الله بدي، لها الزينب عبد الله. نعم هذا موقف هالليلة، موقف مؤلم على زينب. هالليلة الدار وحشة، الليلة أقول منو الأصعب اللي يمر على زينب؟ هذه الليلة اللي تفقد بها الزهراء وتبقى وحيدة فريدة. لو ليلة 11 لما انبقتها وذيك الظلمة وذاك الظلام، لما تطلع للحسين وتقول له حسين خويا طولت النوم، حسين بذيك الليلة زينب مشلوع قلبه، يا قلبي ايش مالك دواء، منهكة متعبة. طبعا طلعت 3 مرات زينب هذا الحسين ليلة 11. في المرة الأولى أرجعت الرباب لما راحت لوليتها، في المرة الثانية أرجعت رقية، لكن لما وصلت الرقية، وين أحباب رقية عشاق رقية؟ لما وصلت الرقية لقت رقية قاعدة يم الحسين. ها شو تقول للحسين؟ سمعت رقية شو تسولف ويا الحسين؟ رقية يم الحسين قاعدة شو تقول له؟ صاير بيك بابا بابا بابا، صاير بيك يا العود القلب عليك، صاير بيك عرفة والفة ويا الرمل خدك يا بو، امرأة الله جابها الخد الرمل. بعد شو تقول؟ هو صدرك مال خيل الدج عليه، ويرفس برجليه ويومش بديه، شلون عرش الله الشمر يصعد عليه، شلون وجه الباري ينشال برميح، او تنذبح ما ضقت ماي من الصبيح. ويا يا حسين على بختك هو مو هيك الذبيح، بويا يا حسين على بختك هو مو هيك الذبيح. نعم ترجحها رقية، ترجحها زينب. شو تقولها رقية؟ عم انت مو قلت لحسين الهوى، عم اكون حسين ميت كان من هذا الهوى، هو ابو الكون يعطش شلون، يعطش شلون. تقلها آخر كلمة عنك قال زينب بالتوي بوداع الحسين. ها رقية ما ودعته، اثنين اللي ما ودعن الحسين، الرباب ورقية. كانت نايمة بالخيمة رقية. إيه كانت آخر كلمة عنك، قال زينب بالتوين بخيمتك نامت، قلت لو شفت طبالك حزين، وقف هفالك بهدمه وقام ينشغ بالونيش. قالها الحسين بنت باكر نوم ماكو، نام بقلبي الحنين. بابا بابا باكر البين شبيه يذبح حسين، يذبح حسين. ترجعها زينب، تروح مولاتك زينب للحسين، تصل للحسين منهكة متعبة، تقعد يم الحسين. شو تقول له بذاك الموقف المؤلم؟ صوت ما عندها زينب تسولف ويا الحسين، من كثر ما صاحت على الاطفال، من كثر ما وقفت على التل ونادت ان كنت حيا فادركنا وان كنت ميتا فامرنا وامرك الى الله. تقول الروايات في هذه اللحظه شاب شعر زينب بلحظه واحده. نعم تصل يم الحسين، تقعد يم الحسين، تخلي ايدها على خدها مولاتك. شو تقول لها؟ تصور زينب متعبه ومنهكه، شو تقول لها؟ حسين حسين انشلع قلبي يا بنو يا بنو يا بنو. حسين اخوي طولت النوم النوم النوم، منين جينك والطرق ملزومة. تسولف في الحسين وترجع تلم الايتام بالخيمة، تقبل سواده. تقولها يا سواده ان كنت اتيتي لترعبينا فنحن مرعوبات. يقولها السواد هاي، يقولها انا على هذا اللي حاجيك يا زينب جيتي للحراسه ليك. شو تقول له زينب؟ ها تقول له ابويا علي ابوي كون قبل شويه جاي المن حتى تيجي حسين ماي ماي ابويا ما جيت على ابويا ليش ما جيت، ما جيت من حرقه والخيبه والويد على ابويا حسين. انت اول قائد يعرف النعاوي والونين، احنا ما لازم عليك متى، لازم تقوم القيامة يا حسين، كرامة للحسين ومواساة للزهراء قيامك للعشاء. البث الشبكي والتوزيع حيدر هاجر. حيدر هاجر. محمد.